السلام عليكم، انا معكم زهيره من groupe احسن فيديو رقم 2 ديال الميشاف. ودابا غادي نخدموا هاد سميتو، غادي نخدموا هاد. عاودي من الاولى زهيره. علاش؟ ما عرفتش مالو بصح. صافي هو كيتشهر. صافي نكمل. دابا غادي نخدموا كاس ديال نص كاس ديال الحليب ونص كاس ديال الزيت مع 3 البيضات، غادي نضربوهم شوية. ودابا غادي نضيفو عليهم هاد الخليط ديال الكيك ديالنا. عاودي قولي انا زهيره من سميتو. المهم ها هو الخليط ديالنا كنضيفوه. ودابا سالينا. نتوما كتشوفوا القوام ديال الخليط، هانتوما كتشوفوا القوام ديال الخليط، ها هو كيجي على هذا الشكل. ها هو هذاك تبارك الله مزيان زوين هو هذاك. ال moule ديالنا مدهون بالزبده ومشوش بشوية الدقيق. انا درت ال moule العجيب، انا استعملت هذا ال moule العجيب شفتو. ودابا غادي نصبوه في ال moule ديالنا، نحاولوا نديرو هكا باش يعمر ال moule كامل. ايوا سكتي. ودابا غندخلو الكيك ديالنا للفران طيب على درجه حرارة 180، ومن بعد غادي نتلاقاو ان شاء الله في التزيين. نجبدوهم من الفران عاد نكملو التصوير. ندورو في الاحباس. يلا هضر. السلام عليكم البنات، هو غنصيب دابا طريقه الكريم. الكريم باش غادي نعمرو الكيكه ديالنا. 3 المعالق ديال crème pâtissière، و3 ديال السنيده، واحد vanille التنسيم. كنخلطوهم بحال هكا شوية، حاولوا تزيدوا هكا الحليب بشوية بشوية بهذه الطريقة. كندير فيه بنات كيعجب بصح كيجي زوين. كنكملو نسطرو ديالنا الحليب كامل. هذا هو الكريم ديالنا، 3 المعالق ديال ال crème pâtissière، 3 ديال السنيده، 1 vanille التنسيم، ونسطرو الحليب. دابا غنبداو نحطوه في البوطه تيطيب، وغندوزو ان شاء الله للشكل النهائي. البنات هما بعد ما طيبنا الكريمة ديالنا غادي نكبوها وسط هذا وسط الكيكه ديالنا. ها نتوما شوفوا نقادوها بهذه الطريقة. ودابا غادي نبداو نزوقو في الكيكه ديالنا. ماما ايدي هنا silence. زربي بالزربه قبل ما نشوف. انت لا شاط على طاجك وتعطيه لك. بلاتي انا خليتها تكمل طاجك دابا مسالينش. قهوة قهوة قهوة. هاي ماما. حاولي تطيقيهم باش تزيدي واحد شوية ديال الكيوي. أو قرب إلى تقدل. كنتمنى البنات تعجبكم الطريقة ديال زهيره من groupe احسن فيديو رقم 2. هذه هي الكيك. دابا هو معكم الشكل النهائي. وهذا هو الشكل النهائي ديال الكيكه ديالنا. كنتمنى من الله انها تعجبكم. وشكرا بزاف ماي واي، شكرا مدام فوزيه. ها هو الشكل النهائي ديالنا ديال الحلوى. ماما نهزو وبلاتي اهنا كيكة. واخا سيروا في حالكم، غادي نضرب امكم تتنقزوا، درتوا ليا الشو ها نتوما بجوجات. كيكة كيكة ما يمكنش، ها خبطي راه جمد. لا ما خليتيش بزاف، كان عندك اللي فتحتي ماشي في هادي. واه العجينة هادي. ايوا راه qualité عيانه، ال qualité ديالو عيانه. بلاتي صبر. كيكة انا هداي شحال بيضة. كيفاش قالك بيضة؟ لا ما كانش بيضة، كانت بيضة. صح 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 صح. غا أو غا. ها هو الشكل ديالنا النهائي البنات، نتمنى من الله تعجبكم يا ربي، وشكرا بزاف بزاف. شكرا ماي واي.